Bienvenue sur la chaîne Parlant Français. Des conseils en or pour apprendre la langue française. Cette séance, on va parler en arabe pour assurer la compréhension de tout le monde. نصائح ذهبية باش نتعلموا اللغة الفرنسية. إذن النصيحة الأولى écouter pour s'habituer. نسمع باش نستأنس وتولي اللغة الفرنسية عندي لغة مألوفة. كيف كتلاحظوا هو أن شي واحد إلا مشى للدولة ديال فرنسا ففي واحد المدة معينة ممكن يتعلم اللغة الفرنسية. اللي مشى للدولة ديال إنجلترا واحد المدة معينة غادي يتعلم اللغة الإنجليزية عن طريق ماذا؟ عن طريق السمع. alors ملي كيسمع كتولي عنده اللغة مألوفة. حنا غادي نسمعو اترافير لي ميوزيك. إلا بغيتي تعلم اللغة الفرنسية خاصك تسمع الموسيقى ou les chansons, الأناشيد. alors les chansons on a les chansons enfantines et les chansons ديال الدراري الصغار ومنهم بيير لوزير. écouter les chansons populaires ممكن نسمعوا الأغاني الشعبية. par exemple la chanteuse Kenza Farah, le chanteur Francis Cabrel et Jacques Brel. alors هادو ممكن نسمعوا ليهم وساندويتش غادي نستافدوا منهم مزيان. regardez خصنا نشاهدوا لي فيلم لي دوكيومونتير اي لي سيري. هادشي كامل فين غادي نشاهدوا؟ ليا اون شين كاينه واحد القناه TV5. on peut regarder aussi les dessins animés. ممكن نشاهدوا الرسوم متحركه. كاين واحد الرسوم متحركه مفيده جدا سميتها لي مالور دو صوفي. لي مالور دو صوفي واحد ديسان انيمي اللي اللغه ديالو بسيطه وميسره وسهله جدا. lire pour mieux apprendre. نقرا باش نتعلم بشكل افضل. qu'est-ce que je vais lire؟ اشنو غادي نقرا؟ لي زيستوار، القصص. كاين واحد لي زيستوار ديال الدراري الصغار بحال لي زيستوار دو جوح، هادوك ممكن نقراهم ونستافد منهم. لي بوند ديسيني، القصص المصوره. لي ليفر دو 3e année 4e année 5e année و 6e année primaire. لي ليفر ديال المستوى الثالث الرابع الخامس السادس من السلك الابتدائي ممكن نقرا فيه لان فيه شي حوايج مفيدين جدا. لو ديكسيونير سي ما كل ماجيك. كاين واحد المفتاح سحري اللي هو لو ديكسيونير. هاد لو ديكسيونير متوفر في الاسواق وبثمن زهيد جدا. اشاك فوا ناخذ واحد 5 مو ولا 6 مو، ناخذ 5 كلمات ولا 6 كلمات ولا 10 كلمات على حساب القدرات ديالك. نضبطهم مزيان، نحفظهم، نحللهم، نحفظ لي فراز، نحفظ لي سينونيم اي لي كونترير. كل نهار نبقى نحفظ بحال هكا 10 كلمات 5 كلمات غادي تزادني واحد الرصيد معرفي. مي اتونسيون، حذاري تستعملوا المنجد ديال اللغه العربيه فرنسيه. هذاك المنجد ديال العربي فرنسي ما كيعلمنيش اللغه الفرنسيه، كيعلمني لا تراديكسيون، الترجمه. حنا هنا ما باغينش نتعلموا الترجمه، حنا باغيين نتعلموا اللغه الفرنسيه. هذا لو ديكسيونير سميتو لو بوتي لاروس، راه متوفر في الاسواق. remarque il faut noter et retenir les notes. ملاحظه، خاصني ندون ونحفظ داكشي اللي دونته. ناخذ ديما واحد لو كايي واي حاجه تزاتني جديده ندير هذاك لو كايي، وناخذ واحد لا ريغل، واحد القاعده في حياتي اللي هي اي حاجه دخلت لذاك الدفتر خاصها تحفظ وتضبط. كنتمنى نكون فدتكم، واللي عنده اي ملاحظه لكيفيه تعلم اللغه الفرنسيه او لا عنده ما يضيف ما يبخلش علينا بها. الله يستر اموركم والله يوفق الجميع. Si vous avez apprécié cette vidéo, merci de faire j'aime et n'oubliez pas de s'abonner. Au revoir, à bientôt.